السلام شباب، في الفيديو هذا غادي نهضر على الجروب سيميتريك. غادي نحاول نلخص كاع النقط المهمه اللي شفتو في الكور. الا بغيتو نديرو كور ديالو اون ديتاي نقدروا نديرو اون ديتاي ونديمونطريو كاع لي ريزولطا ديالو، لان هذا الجروب هذا الصراحه فيه ما يدار. مي غادي نحاول نلخص لكم هكذا شنو كاين، ومن بعد الا بغيتو نهضروا عليه اون ديتاي. الجروب سيميتريك اس ان هو لونسومبل دي بيجيكسيون من او ل او تيل كو، بحيث باردون هاد او هذا هو الاعداد من 1 2 3 حتى الان. دونك اس ان هو لونسومبل دي بيجيكسيون من او حتى ل او. او هو 1 2 3، انا نكتبها هكا اف هما لونسومبل دي بيجيكسيون 1 3 الان 1 2 3 اف اي بيجيكتيف. هذا هو اس ان. الاس ان هذا ايت ان جروب، ولكن جروب بالنسبه لكل لوا، لا لوا ديالو هي لا لوا ديال لا كومبوزيسيون ديال لي زابليكاسيون. évidemment هاد لا لوا يجي لوا دو كومبوزيسيون انترن. الا شدينا جي appartient لاس او و اف appartient لاس او، راه جيرو اف appartient لاس او. غادي نحاولوا ناخذ دي زيكزامبل. شنو هو اس ان؟ اس ان، الجروب اس ان هو ليدونتيتي، هو او. وعندنا اس 2 هو لونسومبل دي بيجيكسيون من ان 2 ل ان 2. دابا ناخذ مثلا دو زونسومبل هنايا، هاهي 1 2 و 1 2. قلت لك عطيني لي بيجيكسيون، غادي اول حاله غادي تعطيني هنايا 1 2 وهنايا نحطو لي زيماج. اول حاجه ما تبدل والو، هنايا واحد غادي تعطيه واحد وجوج غادي تعطيها جوج، ولا غادي تبيرميتيهم واحد غادي تعطيه جوج وجوج غادي تعطيها واحد. هنايا هاد لي زيليمون هادو، هاد لي بيجيكسيون هادو كيفاش كنوطيوهم؟ هنايا الفوق كنديرو الاعداد، وهنايا لتحت كنديرو لي زيماج ديالهم. مثلا هنايا ليماج ديال واحد هي واحد وليماج ديال جوج هي جوج، دونك ما بدلنا والو. هذا هو ليدونتيتي، هو او. وهاد ليليمون هذا بدلنا واحد مع جوج وجوج بدلناها بواحد، هذا هو الجروب اس 2. غادي نهضروا على الجروب اس 3. هاد الجروب هذا مهم بزاف. اس 3 هو لونسومبل دي بيجيكسيون من 1 2 3 حتى ل 1 2 3. غادي نحاولوا نكتبوا كاع لي زيليمون ديالو اف اي بيجيكتيف. غادي نحاولوا نعطيو كاع هاد لي زيليمون ديال اس 3. قلنا اس 3 هو لونسومبل دي بيجيكسيون من 1 2 3 ل 1 2 3. شنو هما هاد لي زيليمون هادو؟ ابعدا من شحال من عدد، من شحال من ابليكاسيون بيجيكتيف كاينه من 1 2 3 حتى ل 1 2 3. هادو كيتسموا لي بيرميتاسيون 1 2 3. انا غادي من 1 2 3 ل 1 2 3. دونك هاد الاعداد اللي كاينين الفوق هما هاد الاعداد اللي خص يكونوا لتحت، ولكن ما خصش يكون شي اليمون معاه جوج خطرات. علاش؟ لان لابليكاسيون بيجيكتيف يعني انجيكتيف، يعني دو زيليمون ديفيرون ما يمكنش تعطيهم نفس ليماج. يعني اي عدد هنايا ما خصش يتعاود جوج خطرات. وهاد لي زيليمون اللي كاينين الفوق هما اللي خصهم يكونوا لتحت، ولكن كيكونوا مقلوب ليهم لوردر، ولا يقدروا يبقاو في نفس لوردر ماشي مشكل. داكشي علاش كيتسموا بيرميتاسيون. هاد الاعداد اللي الفوق كنبقاو نلعبوا بهم لتحت. شحال من اليمون مثلا الا بغيت نبلاصي واحد، شحال من امكانيه عندي باش نبلاصيه؟ عندي سوا نبلاصيه هنايا ولا هنايا ولا هنايا، يعني عندي 3 بوسيبيليتي. غادي نحطو مثلا هنايا، يعني عندي 3 الامكانيات. مثلا بالنسبه للعدد جوج فين نحطو؟ عندي سوا نحطو هنايا سوا نحطو هنايا. غادي نحطو هنايا، يعني عندي 2 بوسيبيليتي مضروبه في 2، نحطو هنايا وخلاص 3 غادي نحطها هنايا مثلا. دونك شحال من بوسيبيليتي عندي؟ هي 3 فاكتوريال، يعني خصني نلقى 6 ديال لي زيليمون. كيفاش هاد لي بيرميتاسيون هادو كنوطيوهم؟
كنشدو هنايا كنحطو هاد لي زيليمون ديالي 1 2 3. سمحوا لي بعدا غنكتبهم وباش نعمروهم. اول حاجه باش تعطيني واحد ليليمون، الا قلت لك عطيني لي بيجيكسيون من 1 2 3 ل 1 2 3، هادي ما تبدل لي حتى حاجه. غادي تعطيني واحد هو واحد، وجوج هو جوج، وثلاثه هو ثلاثه. هادي راها بيجيكسيون ولكن ما بدلتي حتى حاجه، يعني هي ليدونتيتي. غادي نجيو عاوتاني دابا غادي تفيكسي مثلا واحد وجوج، غادي تبيرميتيها مع ثلاثه. هنايا ثلاثه وهنايا جوج، حتى هادي راه بيجيكسيون. راه هاد الاعداد هنايا اللي الفوق هما اللي لتحت راه بيجيكسيون من 1 2 3 ل 1 2 3، وحتى عدد ما معاود، وكاع الاعداد راه كاينين هنايا ديال لونسومبل داريفي. هنايا عاوتاني نفيكسيو مثلا جوج ونبيرميتيو ثلاثه مع واحد، نفيكسيو دابا ثلاثه ونبيرميتي جوج مع واحد. هنايا ندير 2 3 1، هنايا ندير 3 1 2. واحد الملاحظه الدراري، هنايا بقى فيكس، وشكون اللي تبدل 2 مع 3. دابا هادي نقدروا نوطيوها 2 3. 2 3 هادي كتسمى ترانسبوزيسيون. ترانسبوزيسيون شنو هي؟ هي واحد الكوبل كنكتبو هكا يجي اللي كيبدل ليا ليماج ديال اي، كتكون الصوره ديال اي هي جي والصوره ديال جي هي اي. مثلا 2 3 في اس 3 راه معروفه، انت ليماج ديال 2 هي 3 وليماج ديال 3 هي 2، والعدد اللي ما كاينش هنايا راه كيبقى فيكس. عاوتاني هادي كتفيكسي جوج وكتبدل ليا غير واحد مع ثلاثه، نقدر نكتبها هي ترانسبوزيسيون 1 3. هادي غادي نديفينيوها من بعد لان هادي تعاوننا باش نقسموا لي بيرميتاسيون بير و بيرميتاسيون امبير باش نهضروا على السو جروب الترني. المهم ما عليناش نساو هادشي. هنايا 3 بقات فيكس، هادي نقدروا نسميوها ترانسبوزيسيون 1 2، كتبدل لينا واحد مع جوج وجوج مع واحد. ثلاثه علاش ما نكتبهاش؟ لان كتبقى فيكس. هنايا هادي المهم بلا ما نهضر على السيكل ماشي مشكل، هانتوما عقلوا ليا غير على ترانسبوزيسيون. ترانسبوزيسيون هو واحد الكوبل اللي تيبيرميتي ليا اي مع جي وجي مع اي. هادو هما لي زيليمون ديال اس 3. وهاد الجروب هذا راه ماشي كوميوتاتيف، ابارتير دو ان سوبيريور ا 3 الجروب ما تيكونش كوميوتاتيف، يعني ماشي تبادلي. غادي نعطيو واحد الكونتر اكزومبل. وهاد الدراري هاد اس 3 هادي نقدروا نكتبوها على هاد الشكل هذا. دابا راه تكونوا واقيلا فتو هادشي ديال الجروب راه تكونوا فاهمينو. عندنا ليدونتيتي راه هو ليليمون نوتر، هذا اللي تيبقى ليا واحد فيكس قلنا، و 2 كتبيرميتا مع 3 هذه هي 2 3، كتبدل جوج مع 3 و 3 مع جوج وواحد كيبقى ستابل. هادي كتبيرميتي ليا واحد 3، هادي واحد جوج، هادي كتسمى واحد جوج 3. علاش كتبتها على هذا الشكل هذا؟ ليماج ديال واحد هي جوج، وليماج ديال جوج هي 3، وليماج ديال 3 هي واحد. هذا كيتسمى السيكل، دابا نشوفوه من بعد. وهذا كيتسمى واحد 3 جوج، حيت ليماج ديال واحد هي 3، وليماج ديال 3 هي جوج، وليماج ديال جوج هي واحد. هي هنايا. غادي ناخدو واحد ليكزومبل. هنايا اس 4. اس 4 شنو قلنا؟ هو لونسومبل دي بيجيكسيون من 1 2 3 4 ل 1 2 3 4 اف اي بيجيكتيف. هنايا اس 4 يعني راه لي بيجيكسيون من 1 2 3 4 ل 1 2 3 4. غادي ناخدو واحد ليليمون، مثلا عطيني واحد ليليمون راه سامبل، راه كل واحد هادي يعطينا اليمون.
كنشدو هاد لونسومبل دو ديبار كنكتبوهم الفوق، 1 2 3 4. وناخدو واحد البيرميتاسيون، مثلا واحد نعطيوه 4 وهادي 1 وهادي 2 وهادي 3. هنايا لتحت راه كنحطو لي زيماج، وهادي راه بيجيكسيون لان هاد الاعداد اللي الفوق راه هما الاعداد اللي لتحت، وما كاين حتى عدد هنايا كيتعاود. هانتوما كتشوفو هنايا واحد الملاحظه، هاد لي بيرميتاسيون كيبداو هما تيعطيوهم لي نوتاسيون سيغما في، هما دي بيجيكسيون، راه دي زابليكاسيون بيجيكتيف. نورمالمون خصنا نعطيوهم اف جي اش، ولكن في الكتوبه ولي بوليكوب كيعطيوهم هاد السميات سيغما في روم، عرفتي علاش سيغما. هاد سيغما هادي، هاد البيرميتاسيون سيغما شنو كتعطينا؟ ليماج ديال واحد هي 4، سيغما ديال واحد هي 4، وليماج ديال جوج سيغما ديال جوج هي 1، وليماج ديال 3 هي جوج، وليماج ديال 4 هي 3. قلنا اس ان هو لونسومبل دي بيجيكسيون من 1 2 3 لان ل 1 2 3 حتى لان، ولا كنقول لهم غير لي بيرميتاسيون، لي بيرميتاسيون دو 1 2 3 ان هما لي بيجيكسيون من 1 2 3 حتى ل 1 2 3 ان، ولا غير لي بيرميتاسيون وكنسكتو. لي بيرميتاسيون يعني راه دي بيجيكسيون من هاد لونسومبل هذا لهاد لونسومبل هذا. واحد القضيه اس 1 و اس 2 قلنا سو سون دي جروب ابيليان، ابعد هاد اس ان هذا ايت ان جروب بوغ لا لوا رو. لا لوا رو هي لا كومبوزيسيون دي زابليكاسيون. وليليمون نوتر ديالها هو ليدونتيتي، راه كاين في اس ان. إلا خدينا 1 2 3 ان، واحد نعطيوه 1 2 كنعطيوه 2 وانا كنعطيوه ان. قلنا إلا كان ان سوبيريور ا 3 هاد اس ان هذا ني با كوميتاتيف. غادي نعطيو واحد الكونتر اكزومبل. إلا كان كوميتاتيف خاصنا نبينوها، ولا ما كانش ماشي كوميتاتيف خاصنا نعطيو واحد الكونتر اكزومبل. الكونتر اكزومبل غادي نعطيو كونتر اكزومبل سامبل، مثلا ناخدو دو بيرميتاسيون، مثلا سيغما 1 كتعطينا 1 هي 2 وليماج ديال 1 هي 1، و كيلكو سوا كا نابارتيون با 1 2 يبقى ستابل. إلا كان كا ديفيرون من 1 2 ليماج ديال كا هي كا. وناخد مثلا سيغما 2 ليماج ديال 1 هي 3 وليماج ديال 3 هي 1، و كيلكو سوا كا نابارتيون با ل 1 3 بحال خديتها لي ترانسبوزيسيون اللي كيبدلو دو زيليمون. سيغما 2 ديال كا هي كا، كان عليا نبدل ماشي مشكل. دونك غادي نحسبو باغ اكزومبل سيغما 1 رو سيغما 2 ديال 1. قلنا سيغما 2 ديال 1 شحال هي 3، هي سيغما 1 ديال 3. نجيو هنا لسيغما 1، سيغما 1 ديال 3 راه ما كايناش هنايا. هاد سيغما 1 كتبدل ليا 1 بجوج وجوج بواحد، وهنايا كون 3 هي ديفيرون دو 1 اي 2 راه يبقى ستابل، دونك ليماج ديالها هي 3. ناخد دابا سيغما 2 رو سيغما 1 ديال 1 هي سيغما 2. سيغما 1 ديال 1 شحال هي جوج، و سيغما جوج ديال جوج هنايا جوج راه ما كايناش، دونك كتبقى هي جوج. كتلاحظوا معايا بان سيغما 1 رو سيغما 2 ديال 1 اي ديفيرون دو سيغما 2 رو سيغما 1 ديال 1. Et par conséquent, le groupe n'est pas commutatif. عقلوا الدراري على لي كونتر ديال اكزامبل. دابا الدراري غادي نديفينيو السيكل. شنو هو السيكل؟ غادي ناخدو سوا ار انفيريور ا ان، ار واحد العدد صغر من ان،
و I1, I2, IR des éléments de 1, 2, 3, N. هنايا هاد لي زي هادو استعملت R باش ناندكسيهم، وهاد لي I1, I2 هادو هما غير أعداد بحال قلتي 3, 4, 5. On appelle cycle de longueur R ou R cycle, on le note I1, I2, I3 حتى IR. La permutation هي واحد البيرميتاسيون تيل كو ليماج ديال واحد سي ديال اي واحد هي اي جوج، وليماج ديال اي جوج هو هاد العدد اللي حداه اي ثلاثة، وهنايا ليماج ديال اي ار موان زا هي اي ار، وليماج ديال اي ار هي اي ار. اكزومبل باغ اكزومبل الا مشيت خديت مثلا اس 4 ناخد غير اس 3، هنايا واحد ثلاثة جوج، هادي راه هي البيرميتاسيون تيل كو ليماج ديال واحد هي ثلاثة، وليماج ديال ثلاثة هي جوج، وليماج ديال جوج هي واحد. إلا خديت مثلا اس 4 ناخد مثلا واحد ثلاثة أربعة جوج، هادي راه البيرميتاسيون اللي ليماج ديال واحد هي ثلاثة، وليماج ديال ثلاثة هي أربعة، وليماج ديال أربعة هي جوج، وليماج ديال جوج هي واحد. بلا ما نكتبوها دابا هادي في اس 3 غادي نكتبها على هاد الشكل هذا، واحد جوج ثلاثة، وليماج ديال واحد هي ثلاثة، ليماج ديال ثلاثة هي جوج، وليماج ديال جوج هي واحد. عوض ما نكتبها على هاد الشكل هذا كنكتبها على هاد الشكل ديال هاد السيكل هذا، كتجيني سهلة في الكتابة والخدمة. وهادي راها باينة واحد ليكزومبل 1 3 4 2، هذا راه واحد البيرميتاسيون تيل كو ليماج ديال واحد هي ثلاثة، وليماج ديال ثلاثة هي أربعة، وليماج ديال أربعة هي جوج، وليماج ديال جوج هي واحد. هادي نقدر نكتبها على هاد الشكل هذا، راه ماشي نفس الجروب. هنايا اس 4 هو لونسومبل دي بيجيكسيون من 1 2 3 4 ل 1 2 3 4. غادي نحط هنايا 1 2 3 4، قلنا ليماج ديال واحد هي ثلاثة، ليماج ديال ثلاثة هي أربعة، ليماج ديال أربعة هي جوج، وليماج ديال جوج هي واحد. عوض ما نكتبها على هذا الشكل هذا كنكتبها على الشكل ديال السيكل. وواحد الحالة خاصة إلا كان عندنا السيكل دو لونغور دو، يعني عندنا دو زيليمون إي و جي، هادي كتسمى ترانسبوزيسيون. هاد الترانسبوزيسيون هذا هي واحد البيرميتاسيون تيل كو ليماج ديال إي هي جي و جي و إي. هاد الترانسبوزيسيون كتقلب لينا هاد لي دو زيليمون، كتقلب إي مع جي و جي مع إي. هادي نستعملوها بزاف باش نكاركتيريزيو لي بيرميتاسيون بير و امبير، لأن من بعد نقولوا بأن البيرميتاسيون بير هي اللي عندها ان نومبر بير دو ترانسبوزيسيون، و البيرميتاسيون امبير هي اللي عندها ان نومبر امبير دو بيرميتاسيون. هادي غير باش نسامبليفي لكم الديفينيسيون، راه كاين بزاف ديال باش الطرق باش نديفينيو لي بيرميتاسيون بير و امبير. واحد القضيه الدراري، هاد اي 1 اي 2 حتى اي ار دي زيليمون خص يكونوا 2 à 2 ديستانت، راه ما خصش تكون ريبيتيسيون. هاد الاعداد هادو خصهم يكونوا ما كيتعاودوش، ما كاينش ريبيتيسيون بيناتهم.